السعال الديكي مرض يصيب الأطفال بسبب عدوى بكتيرية تؤدي إلى احمرار البلعوم في الجزء العلوي من القصبة الهوائية. تنتشر بكتيريا السعال الديكي من خلال السعال والعطاس أو مجرد مشاركة الهواء لفترة طويلة من الزمن، وبمجرد استنشاق البكتيريا فهي تتكاثر مسببة المرض. من أعراضه سعال خفيف ثم يشتد بعد 10 أيام إلى نوبات سعال عنيفة تشبه صوت الديك، فيجب تلقيح الطفل باللقاح الثلاثي.